أهلا وسهلا بكم في مطبخ العالم، حيث نبتكر معا وصفات لذيذة وسهلة تناسب كل الأوقات. اليوم سأشارككم وصفتي الخاصة لتحضير ليمونادة وردية منعشة، مثالية لأيام الصيف الحارة، أو حتى كلمسة مميزة في أي تجمع عائلي أو مناسبة. مع ارتفاع درجات الحرارة، لا يوجد أفضل من كوب عصير بارد ينعش القلب ويبهج الحواس، خاصة إذا كان بنكهة الفراولة والليمون. ما يميز هذه الليمونادة ليس فقط لونها الوردي الجذاب، بل أيضا سهولة تحضيرها ومكوناتها البسيطة المتوفرة في كل بيت تقريبا. إنها وصفة تجمع العائلة والأصدقاء حول الطاولة، وتضيف لمسة من البهجة والانتعاش لأي مناسبة أو لقاء. سنحول معا الليمون الطازج والفراولة الناضجة إلى مشروب صيفي لا يقاوم، مليء بالنكهات الطبيعية والمنعشة. وصفتنا اليوم طبيعية بالكامل، بدون أي ملونات صناعية أو مواد حافظة، فقط مكونات طازجة وصحية. سأكشف لكم سر التوازن المثالي بين حلاوة الفراولة وحموضة الليمون، حتى تحصلوا على مذاق لا ينسى. يمكنكم إضافة المستكم الخاصة، مثل أوراق النعناع الطازجة، أو تعديل مستوى الحلاوة حسب رغبتكم. الأساس عندي والإبداع عندكم. هيا بنا نبدأ رحلتنا مع ألذ وأجمل ليمونادة وردية ستجربونها على الإطلاق، واستعدوا لتبهروا ضيوفكم. سر الليمونادة المثالية يبدأ بالمكونات الطازجة. نحتاج كوب عصير ليمون طازج من 5 ل6 حبات ليمون. استخدموا الليمون الأصفر الثقيل لعصير أكثر. المكون الثاني كوب فراولة طازجة أو مجمدة مقطعة. الفراولة تعطي اللون الوردي والنكهة الحلوة. إذا لم تتوفر الفراولة، جربوا التوت أو عصير الكرز. للحلاوة، كوب سكر أبيض، أو استبدلوه بالعسل أو شراب القيقب. حضروا شرابا بسيطا بإذابة السكر في الماء على النار. وأخيرا، 6 أكواب ماء بارد مفلتر أو غازي حسب الرغبة. لا تنسوا مكعبات الثلج وشرائح الليمون والنعناع للتزيين. هذه المكونات البسيطة ستمنحكم مشروبا صيفيا لا يقاوم. جربوا ووازنوا النكهات حسب ذوقكم. الآن ننتقل لطريقة التحضير. لنبدأ بتحضير شراب الفراولة السكري، الذي سيمنح الليمونادة لونها الوردي المميز ونكهتها الفريدة. في قدر متوسط الحجم، اخلطوا كوب السكر مع كوب ماء وضعوهما على نار متوسطة. استمروا في التحريك حتى يذوب السكر تماما ويصبح لديكم شراب شفاف. أضيفوا كوب الفراولة المقطعة إلى الشراب واتركوها تغلي لمدة 5 إلى 10 دقائق. ستلاحظون أن الفراولة تصبح طرية، ويكتسب الشراب لونا ورديا جميلا ورائحة عطرة. صفوا الشراب بمصفاة دقيقة فوق وعاء، واضغطوا بلطف على الفراولة المطبوخة لاستخلاص أكبر قدر ممكن من العصير والنكهة. لا ترموا لب الفراولة المتبقي، بل يمكنكم استخدامه في تحضير الحلويات أو إضافته للزبادي. الآن أعصروا كمية كافية من الليمون حتى تحصلوا على كوب كامل من عصير الليمون الطازج. صفوا العصير جيداً باستخدام مصفاة لإزالة البذور واللب حتى يكون العصير صافياً وخالياً من الشوائب. في إبريق كبير، امزجوا شراب الفراولة المركز مع عصير الليمون الطازج، وراقبوا كيف يمتزجان ليشكل لوناً وردياً رائعاً. أضيفوا 5 أكواب من الماء البارد تدريجياً، وحركوا المزيج جيداً حتى تتجانس جميع المكونات. تذوقوا الليمونادة واضبطوا الحلاوة أو الحموضة حسب رغبتكم. يمكنكم إضافة المزيد من السكر أو عصير الليمون إذا لزم الأمر. ضعوا الإبريق في الثلاجة واتركوه ليبرد تماما لمدة ساعة على الأقل، حتى تصبح الليمونادة منعشة وجاهزة للتقديم. عند التقديم، أضيفوا مكعبات الثلج وشرائح الليمون الطازجة وأوراق النعناع لمزيد من الانتعاش والجمال. هكذا تحصلون على ليمونادة وردية صافية ومنعشة، مثالية لأيام الصيف الحارة أو المناسبات الخاصة. استمتعوا بها مع العائلة والأصدقاء، وشاركوها في لحظاتكم السعيدة. الآن لنضيف لمسات إبداعية.
يمكنكم تحويل الليموناضة إلى مشروب احتفالي بإضافة الماء الفوار بدلاً من العادي. أضيفوا الماء الفوار مباشرة قبل التقديم لفقاعات منعشة. جربوا إضافة النعناع، الريحان أو إكليل الجبل لنكهة مميزة. استبدلوا السكر بالعسل أو شراب القيقب لمذاق صحي وغني. جمدوا حبات الفراولة أو التوت داخل مكعبات الثلج لتزيين الكوب. زينوا الحافة بالسكر الملون أو أضيفوا شريحة ليمون وفراولة. يمكنكم أيضاً إضافة البطيخ المهروس أو عصير التوت البري لتعميق اللون. كل هذه الأفكار تجعل مشروبكم فريداً. جربوا وابتكروا نسختكم الخاصة. شاركوا الأطفال في التحضير لمزيد من المرح. استمتعوا بتجربة كل فكرة جديدة. الآن لنتعرف على فوائد هذا المشروب. الليموناضة الوردية ليست لذيذة فقط، بل مليئة بالفوائد. الليمون غني بفيتامين سي، يقوي المناعة ويحسن صحة البشرة. يحتوي أيضاً على الفلافونويد المضادة للأكسدة والالتهابات. الفراولة مصدر ممتاز لفيتامين سي والأنثوسيانين المفيد للقلب. غنية بالألياف، تعزز الهضم والشبع. مشروب مثالي للأطفال والكبار، بديل صحي للمشروبات الجاهزة. حضروها في المنزل وتحكموا في المكونات لصحة أفضل. للحصول على أفضل الليموناضة، أبدأ باختيار أجود أنواع الليمون والفراولة الطازجة. كلما كانت الفاكهة ناضجاً وعصيرية، زادت النكهة انتعاشاً وروعة. تذوق الفاكهة قبل الاستخدام للتأكد من جودتها وحلاوتها. إذا كانت الفراولة أو الليمون حامضة جداً، يمكنكم تعديل الكمية لاحقاً. توازنوا بين الحامض والحلو حسب ذوقكم الشخصي. أضيفوا السكر تدريجياً وامزجوا جيداً حتى يذوب تماماً. بعد المزج، تذوقوا وعدلوا الحلاوة أو الحموضة حتى تصلوا للطعم المثالي الذي تحبونه. تذكروا أن المشروبات الباردة تبدو أقل حلاوة، فاضبطوا السكر قبل التبريد حتى لا يصبح الطعم باهتاً بعد إضافة الثلج. بردوا الليموناضة في الثلاجة ساعة على الأقل قبل التقديم، فكلما زاد وقت التبريد اندمجت النكهات أكثر. ضعوا الثلج في الأكواب وليس في الإبريق حتى لا يخف الطعم مع الوقت، واحتفظوا بقوة النكهة حتى آخر رشفة. استخدموا إبريقاً زجاجياً شفافاً لإظهار اللون الوردي الجميل، فهذا يضيف لمسة جمالية على المائدة. زينوا الإبريق بشرائح الليمون والنعناع أو الفراولة الطازجة لإضفاء رائحة منعشة ومظهر الجذاب. أضيفوا لمسات بسيطة عند التقديم مثل شريحة ليمون أو قشة ملونة، ويمكنكم أيضاً إضافة أوراق النعناع في كل كوب. هذه التفاصيل الصغيرة تجعل المشروب أكثر جاذبية ومتعة للضيوف. استمتعوا بتقديم مشروبكم بإبداع وشاركونا وصفاتكم المميزة. وصلنا لنهاية رحلتنا مع الليموناضة الوردية التي أضفت لمسة من الانتعاش على يومنا. جربوا الوصفة وشاركوني صوركم وتجاربكم على وسائل التواصل الاجتماعي، فأنتم مصدر إلهامي الدائم. أضفوا لمستكم الخاصة وابتكروا نكهات جديدة ومميزة تليق بذوقكم. شجعوا أطفالكم على المشاركة في التحضير، فالمطبخ مساحة للإبداع والفرح والتعلم مع العائلة. تعليقاتكم وصوركم تلهمني دائما لوصفات جديدة وأفكار مبتكرة. أتمنى لكم صيفا مليئا بالانتعاش والسعادة واللحظات الجميلة مع أحبائكم. إلى اللقاء في وصفة جديدة من مطبخ منال العالم.